السلام عليكم البنات، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير. البنات، هذه هي la commande ديالي الثانية في شهر 11. هذه هي la commande الثانيه. الاولى خديت فيها ال hachoir، والثانية خديت فيها ان شاء الله les thermos، والثالثة باذن الله تعالى اللي غندير في اخر الشهر غناخذ فيها المقالي. عروض حصرية وهدايا حصريه. علاش ما نحاولوش اننا نخدموا ونستغلوا هاد العروض وهاد الهدايا يعني من خلال les commandes ديالنا؟ ما كنبغيش نقول ما عنديش لمن نبيع. اقسم بالله الا كنجيب بعد خطرات commande كاملة ما عندي فيها حتى شي produit للبيع، كنجيبها وكنتوكل على الله وكنجيب les produits اللي عرفتو انهم غادي يتباعوا. كنوري للجيران، كنوري للصحابات، كنوري للعائله، كنوري، والحمد لله حتى حاجة ما كتبقى، كلشي كيتباع. انا كي كتوكل على الله ربي كيعاونك، سعي عبد وانا نعاونك. فهادو هما، هذه هي la commande ديالي، كنتمنى انها تعجبكم. وهادو هما les thermos من شركة انابيلا، يعني عروض غزاله، فخدموا الاخوات.